ديال الأهداف هي اللي كانت اليوم في المقابلة ديال الوداد مع اتحاد تواركة. مقابلة صراحة كانت زوينة، مقابلة حماسية، كانت فيها الإثارة والتشويق، وكانت فيها صدمة كبيرة بالنسبة للوداد، لأنه الوداد استقبل جوج ديال الأهداف في ظرف جوج ديال الدقائق، الدقيقة 13 والدقيقة 15 كيستقبل جوج ديال الأهداف، والدقيقة 43 الوداد كتماركي الهدف الأول، والدقيقة 54 اتحاد تواركة كتضيف الهدف الثالث، والدقيقة 78 الوداد كتضيف الهدف الثاني، والدقيقة 93 الوداد كتضيف الهدف الثالث، والدقيقة 96 الوداد كتضيف الهدف الرابع والهدف الخلاص اللي كان صراحة جا بواحد الطريقة اللي هي جميلة. كذلك صدمة كبيرة بالنسبة للاعبين ديال اتحاد تواركة اللي قدموا مقابلة كبيرة، كانت تقريبا هذه المقابلة هي أحسن مقابلة بالنسبة لهم، كان غيكون أول فوز لهم في هذا الموسم. صراحة شاهدنا 7 ديال الأهداف ومقابلة مفتوحة، مقابلة فيها صراع وفيها بزاف ديال الأشياء اللي كانت مزيانة. تنتمناو صراحة نشوفوا مقابلات بحال هاد المقابلة، بحال هاد المقابلة هادي، مقابلات في الدوري المغربي كي بحال هاد المقابلة هادي ديال اليوم. تنتمنى تفاعلوا معايا في التعليق، نتوما كيفاش جاتكم المقابلة، واش كنتوا راضيين على الأداء ديال الوداد والجماهير كذلك ديال اتحاد تواركة.